هل سيتغير موقف فرنسا من مغربية الصحراء بعد الانتخابات الأخيرة؟ وهل سيتمسك الرئيس الفرنسي بموعد زيارته إلى المغرب أم لا؟ مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. مع تواصل غموض المشهد السياسي بفرنسا منذ الإعلان عن نتائج الجولة الثانية التي تصدر فيها التحالف اليسار دون أغلبية، وإعلان الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون عدم فوز أي تيار سياسي، تتجه الأنظار إلى مصير موقف فرنسا من قضية الصحراء المغربية. وتعيش فرنسا بعد نتائج الانتخابات على وقع مفاوضات سياسية بهدف تشكيل الحكومة، ووسط متاهة أعداد المقاعد البرلمانية طالب ماكرون القوى السياسية الفرنسية بحوار صادق لبناء غالبية تؤمن بمبادئ الدولة وقيم الجمهورية، مؤكدا أن تعيين رئيس الوزراء سيتم وفق هذه المبادئ بعد أن تجري كذلك الأحزاب تسويتها السياسية. ورغم حالة الفوضى السياسية التي عرفتها فرنسا مؤخرا، واصلت السلطات المغربية والفرنسية التحذيرات على أعلى المستويات لزيارة ماكرون إلى الرباط، حيث أفرج مصدر دبلوماسي جيد الاطلاع عن مصير زيارة الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون إلى المغرب، مؤكدا أنه بنسبة كبيرة ما تزال الزيارة محددة بين شتنبر وأكتوبر القادمين. وكشف المصدر ذاته أن السلطات المغربية والفرنسية واصلت بدون توقف حتى بعد دخول باريس في انتخابات تشريعية الإعداد لزيارة رسمية لماكرون إلى الرباط. بناء عليه، لماذا ماكرون حريص على زيارة المغرب في موعدها بالرغم من الأحداث السياسية المتقلبة في فرنسا؟ وهل سنشهد في هذه الزيارة تغيرا رسميا في موقف فرنسا من مغربية الصحراء والاعتراف بها؟ وأين وصلت العلاقات الفرنسية المغربية بعد أن قرر المغرب معاملة فرنسا بالمثل؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهك عزيزي المشاهد إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. وننطلق بما قالته صحيفة فرانس أنفو أن جابرييل أتال سيقوم بتقديم استقالته بشكل رسمي في 16 يوليو الجاري بعدما سبق أن رفضها ماكرون ودعاه إلى البقاء من أجل مصلحة البلاد. وانتقد ماكرون يوم الجمعة الماضي وفق الإعلام الفرنسي الأداء الكارثي الذي قدمه معسكره هذا الأسبوع وسط خلافات داخلية حول موضوع العضوية البرلمانية. وتدفع الأحزاب اليسارية بأسماء تقترحها لنيل كعكة تشكيل الحكومة في وقت تتجه فيه الأنظار إلى حقيبة وزارة الخارجية. وهنا حقق الوزير الحالي ستيفان سيجورني الذي وعد باستثمارات في الصحراء المغربية دون توضيحات حول مسألة الاعتراف بسيادة المغرب على أقاليمه الجنوبية. كل هذا يدفعنا لطرح عدة تساؤلات، من أبرزها: هل موقف فرنسا من قضية الصحراء سيتأثر بالمشهد السياسي الداخلي أم أنه قرار سيادي؟ وهل فوز الاشتراكيين بحقيبة الخارجية يدفع باريس ماكرون لتخطو الخطوة التي ترغبها الرباط؟ وماذا لو حاز تيار سياسي آخر هذه الحقيبة؟ في هذا السياق لا أرى حقيقة أن يحدث تغير في موقف فرنسا من قضية الصحراء للأسف حتى بعد تشكيل الحكومة، بل سيبقى كما هو متململا، لأن المشهد الفرنسي السياسي حاليا أصلا غامض ويمكن أن يظهر بوضوح بعد استقالة الحكومة الحالية الأسبوع المقبل، إلا أن ذلك لا يعطي إشارات واضحة عمن سيفوز بحقيبة الخارجية، كما أن حصول حزب الخضر على منصب الخارجية مضر لمصالح المغرب، وأن الأحزاب الاشتراكية الأخرى ليست متحدة على دعم الوحدة الترابية للمملكة، كما أن زيارة ماكرون إلى المغرب يمكن أن تكون حاسمة في هذا الصدد. وبخصوص مدى قوة تأثير وزير الخارجية في الملف طالما أن الرئيس هو صاحب القرار وفق الدستور الفرنسي، يمكن القول أن الوزير يمكن له أن يؤثر نسبيا في مسألة الاعتراف
لكن بالطبع دون أن يمس بموقف ماكرون، مع الأخذ بعين الاعتبار أن مسألة التوافق ضرورية بين الوزير وماكرون. علاوة على ذلك، فالدولة العميقة في فرنسا لا تزال ضد مصالح الدول الإسلامية والإفريقية عموما، لأنها لا تزال تحمل نفسا استعماريا. ورغم هذا فموقف فرنسا يتغير لصالح المغرب، ولكن ببطء، حيث بقى موقف فرنسا من ملف الصحراء المغربية على حاله رغم عودة العلاقات بين البلدين هذه السنة إلى مستويات التعاون قبل الأزمة، وهو دعم الحكم الذاتي الذي تقدم به المغرب سنة 2003 ودعم الجهود الأممية. مع العلم تم استقطاب استثمار الشركات الفرنسية في الأقاليم الجنوبية المغربية، وهو ما يعتبر اعترافا ضمنيا. وخلال الأزمة بين فرنسا والمغرب تحدث المسؤولون الفرنسيون كثيرا عن أن فرنسا تدعم المغرب منذ وقت طويل في هذا الملف تحت قبة مجلس الأمن في الشق المتعلق بالحكم الذاتي. ومن المتوقع أن وجود حكومة يسارية بفرنسا سيدعم تعزيز العلاقات مع الرباط، لكن في ملف الصحراء على المغرب أن لا ينتظر حدوث مفاجآت في ظل الأحداث السياسية الجارية حاليا بعد نتائج الانتخابات. ومن المرجح كذلك بقاء هذا الملف في يد الدولة العميقة بعيدا عن المناوشات السياسية الداخلية الفرنسية، كما أن الأحزاب الفرنسية التاريخية لم تعطي الملف في حملاتها الانتخابية حيزا، وهو ما لاحظناه في هذه الانتخابات. ولكن رغم كل هذا يحظى هذا الملف باهتمام الرئيس الفرنسي، لأنه يضمن مصالح فرنسا ليس فقط في المغرب بل في كل إفريقيا، حيث تعد فرنسا ثاني أكبر شريك تجاري للمغرب بعد إسبانيا المتصدرة لتلك العلاقات التجارية مع المملكة. من جهة أخرى فالمغرب هو الوجهة الأولى للاستثمارات الفرنسية في إفريقيا، إذ فيه أكثر من 950 فرعا لشركات فرنسية توفر نحو 100,000 فرصة عمل، والرقم يرتفع إلى أكثر من 1500 شركة حسب بعض الإحصائيات الأخرى. والفرنسيون حريصون على ضمان نفوذهم الاقتصادي في القارة السمراء والمغرب، ولهذا بدأ المغرب يلوح بأن الشركات الفرنسية لن تفوز بأي مشاريع عملاقة في المغرب مجددا، ما يعني خسارة فرنسا لمليارات الدولارات. فبحسب مقال نشرته صحيفة لا تريبيون الفرنسية ونقلته وسائل إعلام عبرية أن المغرب سيتسلم قمر صناعي متطور في غضون 5 سنوات تقريبا، وسيحل محل قمري إيرباص اللذين تستخدمهما حاليا المغرب، وذلك بهدف تحسين قدراته العسكرية في مجال الدفاع الجوي والبري والبحري. هذا القمر الصناعي سعره أكثر من $1,000,000، وهو رقم ضخم للغاية. كان يمكن للشركات الفرنسية الفوز بتصميمه وتحقيق مداخيل مهمة مثل ما حدث سابقا في الأقمار الصناعية المغربية، ولهذا نجد الإعلام الفرنسي مغتاظ من هذه الصفقة. وتعمل إسرائيل على تعميق علاقاتها الأمنية مع المغرب، حيث بعت له نظام دفاع جوي متطور باراك 8 مقابل $500,000,000. وقد تم بالفعل تزويد الجيش المغربي بمعظم مكونات تلك المنظومة الدفاعية، وهو مؤشر على تحول سياسة المغرب التسليحية في إطار تنويع الشركاء. كما من المرجح أن تخسر الشركات الفرنسية $1,000,000,000 أخرى في صفقة القطارات المغربية، بعد أن كانت الشركات الفرنسية مسؤولة عن بناء قطارات المغرب، خاصة قطارات فائقة السرعة. ومن المنتظر في الصفقة الجديدة أن يتم تزويد المغرب ب168 قطار، من بينها 18 قطار عالي السرعة يتم تصنيعها محليا بالمملكة وتسليمها إلى المكتب الوطني للسكك الحديدية خلال الفترة ما بين 2027 و2030. وأوضحت الشركة المنافس الأبرز للعروض الفرنسية والإسبانية والصينية واليابانية والألمانية بعدما عقد مسؤولوها مؤخرا اجتماعا مع وزير الصناعة والتجارة المغربي رياض مزور بمدينة الدار البيضاء، كان لافتا أنه استحضر أيضا اختصاصها الصناعي الآخر في المجال العسكري. وقال مزور في تدوينة عبر حسابه الرسمي في موقع فيسبوك للتواصل الاجتماعي: استقبلت اليوم بالدار البيضاء يونغ بايلي، الرئيس التنفيذي لشركة هيونداي روتان، الشركة الكورية التي تعد فاعلا رئيسيا في مجال تصنيع المعدات المتنقلة للسكك الحديدية وأنظمة الدفاع.
وستكون الشركة الكورية الجنوبية المذكورة واحدة من بين 7 شركات تتنافس على صفقة القطارات المعلن عنها في نوفمبر الماضي، إلى جانب كل من تالغو وكيفا الإسبانيتين وأليستوم الفرنسية وهياتشي اليابانية وSRWC الصينية وسيمانس موبيليتي الألمانية. وفي 13 نوفمبر 2023 أطلق المكتب الوطني للسكك الحديدية طلب عروض المنافسة على وجهتين: الأولى اقتناء مجموعة جديدة من القطارات بما في ذلك قطارات فائقة السرعة التي ستصل إلى مراكش، والثانية تطوير الصناعات السككية الوطنية من خلال إحداث منظومة لصناعة القطارات المعدة للتصدير على غرار ما يشهده مجال السيارات وقطاع الطيران. بالتالي المصالح الاقتصادية الفرنسية مهددة في المغرب في حال لم تغير موقفها الرسمي من مسألة الصحراء المغربية. لهذا رغم حالة الفوضى السياسية التي عرفتها فرنسا مؤخرا، لا تزال فرنسا متمسكة بالمغرب، خاصة بعد أن تم طردها من عدة دول إفريقية مثل مالي وبوركينا فاسو والنيجر وغيرها من الدول الإفريقية. لهذا واصلت السلطات المغربية والفرنسية التنسيق بينها بدون توقف حتى بعد دخول باريس في انتخابات تشريعية الإعداد لزيارة رسمية لماكرون إلى الرباط. وتتم هذه التحضيرات على أعلى المستويات، لأن المغرب وفرنسا لا تزال لديهما الرغبة نفسها التي كانت خلال تبادل زيارات وزيري خارجية البلدين من أجل تنظيم هذه الزيارة. ولم تؤثر الانتخابات التي جرت مؤخرا على نسق العلاقات بين فرنسا والمغرب. وبحسب وسائل إعلام فرنسية فإن مفاوضات تشكيل الحكومة ما تزال مستمرة إلى حدود الساعة في ظل صراع الأحزاب السياسية التي حققت المراتب الثلاثة الأولى على منصب رئيس الوزراء ومنصب رئيس الجمعية الوطنية. ووجه الملك محمد السادس رسالة إلى الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون الأحد بمناسبة عيد فرنسا الوطني قائلا: إني لعلى يقين أن المغرب وفرنسا وبفضل ما يحدون من حرص مشترك سيمضيان قدما في إثراء روابط الصداقة العريقة التي تجمعهما بروح من الحوار والثقة والتقدير المتبادل، وسيكونان قادرين على استيعاب أهمية الآفاق الواعدة التي تتيحها العلاقات الثنائية وبناء شراكة مرجعية في القادم من السنوات. وأضاف محمد السادس علاوة على ذلك: فإنني أدرك تماما أنه يمكنني أن أعول على التزامكم الشخصي من أجل أن تأخذوا هذه الشراكة بعين الاعتبار. ويوم الجمعة المنصرم حضر 5 وزراء مغاربة الاحتفال الذي أقامته سفارة باريس بالرباط بمناسبة عيد فرنسا الوطني. وتحدث سفير فرنسا بالمغرب خلال الحفل عن مستقبل العلاقات بين البلدين قائلا: منذ سنة قطعنا شوطا كبيرا واكتشفنا الكثير من الأمور، ومع المغرب بدأنا في نسج خيوط تاريخ جديد. في هذا الإطار لا يجب أن نغفل عن الأزمة الدبلوماسية التي عرفتها العلاقات بين البلدين بسبب خلافات عميقة بين الرباط وباريس بشأن العديد من القضايا، حيث نسجل غيابا لتبادل الزيارات الدبلوماسية ومخلفات ما يدعى بقضية بيغاسوس، وتجديد باريس شروط منح التأشيرة للمواطنين المغاربة، والموقف الفرنسي من مغربية الصحراء، حيث أنه وفي الوقت الذي ظهر فيه تطور واضح في موقف شريكين أوروبيين لهما ثقلهما في سياسة الاتحاد الأوروبي وهما ألمانيا وأسبانيا، نجد أن الجانب الفرنسي لم يخرج من منطقته الرمادية، حيث نسجل عدم وضوح في الرؤية من طرفه وعدم اتخاذه موقفا صريحا يدعم مغربية الصحراء، خاصة وأن باريس تفاعلت مع الخطوة الأمريكية التاريخية والتي اعترفت بمغربية الصحراء بشكل محتشم، معلنة دعمها لمقترح الحكم الذاتي، وهو موقف دأبت الدبلوماسية الفرنسية على اقتراحه وتأييده على المستويين الأممي والأوروبي، وهو شبه اعتراف بمغربية الصحراء، لكن يبقى دون مستوى القرار الأمريكي في وقت فقدت فيه فرنسا مكانتها الجيوستراتيجية بالمنطقة، وفي ظل تراجع واضح لنفوذها سواء على المستوى الإقليمي أو الدولي. بالتالي لا يوجد أي منفذ لاستمرار العلاقات الاقتصادية بالشكل المطلوب إلا تبني مقترح مغربية الصحراء. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد،
والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو.